صل وسلم وبارك على بين التراب وبين ماء فاستفق من غفلة عندا وكن يقظانا واعبر إلى أسر ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا لم تفترق من شعبتين إلا أنا في خيرها حتى بروزي أنا صلى الله عليه. فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لي إلهي صانا طهره الله حماه اختاره وما برا كمثله إنسانا وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش قد أوصانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانا حتى أنادى ارفع وسل تعطى قل يسمع لقولك نجم فخرك بانا ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا آتي أنا الجنانا وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقاصر عن عطاه نهانا بالله كرر الذكر وصفي محمد كيف تزيح عن القلوب الرانا يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله لما دنا وقت البروز لأحمد أن إذني ما شاءه قد كان صلى الله عليه عملت به الأم الآمنة بنت وهب من لها على الإله مكانا صلى الله عليه من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان صلى الله عليه قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المصون عيانا صلى الله عليه وهو ابن هاشم الكريم شهم بن عبد مناف بن قصي كان صلى الله عليه والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى عزيز بذلك شانا صلى الله عليه واحفظ عسول المصطفى حتى ترى في سلسلة وصوله عدنانا صلى الله عليه فهناك كف علم برفعه إلى إسماعيل كان للأب مئوانا صلى الله عليه وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوان صلى الله عليه وبأحاط اللطف من رب السماء أقصى العذا والهم والأحزان صلى الله عليه ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شهوف الأكوان صلى الله عليه بالطهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخ
صاد فأطرعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة عبد عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته وتجلت الأنوار من كل الجهات فوقت ميلاد المشفع حانا وقبيل فجر برزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أبرز الله المشفع صاحب القدر المرفع فملا النور النواحي عما كل الكون أجمع الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة الله الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك أنت في الحشر ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون تغامى الله الله قد دها من هول أفزع يا نبي سلام عليك يا رسول
والسلام عليك يا حبيب السلام عليك الله الله صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين وحسن مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا ذا الحسين مرحبا مرحبا لها أنت فتى سجون مرحبا مرحبا وتنادى شفاع تشفع وحسن مرحبا مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا عليك الله صلى ما بدا النور وشاع وبك الرحمن نسعى وإله الأرش يا سماء طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع يا عظيم المن يا رب يا الله شملنا بالمصطفى اجمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله وبه فانظر إلينا يا الله واتنا به كل مطمع يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفع يا الله والصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع أحمد والصحابة سنشاء صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله
ربي صل عليه وسلم مرحبا. صلوا على النبي محمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para hadirin, sahabat Irma dan pemirsa live streaming YouTube Irma Palembang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kembali kita dipertemukan lagi dalam acara Kuliah Duha yang pada hari ini Ahad 16 Syawal 1447 Hijriah atau bertepatan dengan 5 April 2026 Masehi. Telah hadir bersama kita Al-Mukarram Al-Habib Ahmad Ghazali Assegaf LCMA yang akan menyampaikan materi Kuliah Duha dengan pembahasan Kitab Risalatul Muawanah. Kami himbau kepada para hadirin dan sahabat Irma bahwasannya di akhir sesi Kuliah Duha ini nanti akan ada sesi tanya jawab. Bagi para ikhwan silakan untuk mengangkat tangannya, dan bagi para akhwat silakan untuk menulisnya di kertas. Untuk menambah keberkahan acara kita pada hari ini, marilah kita bersama-sama mengawalinya dengan membaca suratul Fatihah. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin salihah bisiril Fatihah. Selanjutnya, marilah kita simak bersama-sama ceramah yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Habib Ahmad Ghazali Assegaf LCMA dengan tema Kitab Risalatul Muawanah. Kepada Al-Habib, fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Sallu ala Nabi Muhammad.
kita bisa dipertemukan dengan Ramadan yang akan datang. Amin ya Allah. Kembali kita akan membahas kitab Risalatul Mu'awanah yang disusun oleh Imam Al-Haddad. Pada pertemuan yang lalu kita masih membahas mengenai amal ibadah sunnah pertama yang diajarkan oleh Imam Al-Haddad untuk kita jaga, kita laksanakan semaksimal mungkin dengan tujuan agar kita atau memudahkan kita dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada 5 amalan yang menurut Al-Imam Al-Haddad yang perlu kita jaga. Amalan-amalan sunnah penting. Yang pertama adalah sholat sunnah. Yang kedua adalah membaca Al-Quran. Yang ketiga menuntut ilmu, hadir dalam majlis-majlis. Yang keempat berzikir. Dan yang kelima bertafakur. Ini 5 amalan penting. Nah, kita masih bahas yang pertama. Dan di dalam sholat ini tentu sebelum kita melaksanakan hal-hal yang bersifat sholat sunnah, kita terlebih dahulu harus memenuhi kewajiban dasar kita, yaitu sholat wajib. Jadi jangan sampai seorang muslim yang ingin dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, tetapi lalu dia melaksanakan ibadah sholat sunnah, tapi justru dia sholat wajibnya masih bolong-bolong misalnya. Nah, ini tentu dia salah jalan, salah memberikan prioritas. Prioritas pertama adalah tetap harus sholat wajib. Dan sebagainya tadi kita jelaskan. Sementara yang kedua yang diperintahkan secara umum saja, yaitu sholat sunnah mutlak. Nah, kita kalau mau melakukan sholat sunnah mutlak itu harus kita sempurnakan dulu sholat sunnah yang diperintah. Jadi kembali lagi kita harus prioritaskan. Jadi setelah sholat wajib, sholat sunnah yang